السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة وصفتنا زي ما انتم شايفين السجق البلدي، سجق البيت اللي معمول بمنتهى النظافة، سجق السندوتشات، سجق العربيات. سهل جدا وجميل، واعمليه في بيتك احسن ما تشتريه جاهز من بره. نبدأ في وصفتنا ونقول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. معانا في الوصفة طبعا اساسي السجق، ومعايا طماطم مجروشة ومعلقة صلصة، معايا شوية توم مقطعين، شوية فلفل سبايسي، ملح، كمون، كزبرة ناشفة، فلفل اسود، بهارات. وهنبتدي ونقول برضو هنا ممكن نعمل جنبها شوية مكرونة. طبعا زي ما احنا عارفين بنسلق المكرونة بتاعتنا في شوية ملح ومية مغلية. وهنا معايا شوية زيت بحمر فيهم بصلاية متوسطة مع قرن فلفل مع فصين صغننين توم. اول ما البصلة تبتدي تصفر بضيف التومتين بس تديلي ريحة ونكهة لصلصة الطماطم. الوصفة دي انا عاملاها للبنات اللي يعني لسه في اول عمرهم وفي اول الجواز وعايزين يتعلموا يعملوا ازاي المكرونة. ادينا اهوت هنا ضفت فصين التوم معايا، بشوحهم كويس، بنزل بمعلقة الصلصة. بشوحها كويس لان طبعا هنا زي ما احنا متعودين نطلع المادة الحافظة من الصلصة في المادة الدهنية الاول. وبعد كده هوت بجيب الطماطم بتاعتي بصفيها، بتفادى منها البذور والقشر والكلام دوت علشان تبقى معايا الدعمة بتاعة المكرونة. يعني سلسة كده وجميلة وما فيهاش اي بذور ولا اي قشر. ومعايا معلقة السكر ومعايا الملح والفلفل، وكده خلاص هنسيب الدمعة بتاعتنا تتسبك على جنب. وبكده خلصت معانا دمعة المكرونة والمكرونة. هنا بقى انا بحط معلقة واحدة زيت بس في الطاسة بتاعتي عشان هي متخربشة. انتوا عارفين مهما يكون السجق بلدي او اي سجق تاني بتحب تجيبيه لازم بيبقى جواه مادة دهنية. لو الطاسة بتاعتي ديت كانت لسه سليمة انا ما كنت اتفاديت خالص المادة الدهنية دي، لان هو دلوقتي هوريكم هينزل دهون قد ايه. بشوحه كده كذا تشويحة كويس قوي لحد ما يقفل على انسجته ويستوي 3/4 سوا. وهوريكم دلوقتي هنكمل الوصفة ازاي. التشويحة دي في الاول بتبقى ممتازة جدا. طبعا انا لو السجق بتاعي ده مش ضمناه، انا الاول بحب اغلي السجق في شويه ميه وبصفيهم وارجع ارده في ميه دهنيه تاني. بس هنا السجق انا كنت عاملاه عند الجزار مخصوص، ويعني وضمناه كويس قوي ان هو ما فيهوش بصوا ولا اي الوان ولا اي حاجه. بصوا حتى الماده الدهنيه بتاعته صافيه وجميله. هنا طلعت السجق اهوت وابتديت انزل الثوم، بشوحه كده تشويحتين لحد ما ياخد اللون الذهبي الاشقر الفاتح الجميل دوت. هبتدي انزل الفلفل اهوت، وانزل التوابل بتاعتي اللي هي ايه تاني، ملح، فلفل اسود، شوية بهارات، شوية كزبرة ناشفة. وخلاص على كده نبتدي نشم الريحة في منتهى الجمال، طبعا تحفة جدا اهيت. معايا بقى طماطميتين مجروشين، يعني انا مقطعاهم كده في الخلاط في الكبة من غير مية ولا حاجة ومن غير تصفية، ممكن تقطعيهم على ايدك. ومعاهم معلقة الصلصة ورشة السكر. وابتدي اشوح كده كل ده مع بعضه تشويحتين كده يسخنوا في الطاسة، وبعد كده ارد السجق تاني فيهم. هنا الوصفة دي انت ممكن خلاص تعمليهم في سندوتشات بقى، فين وعيش بلدي مع شوية سلطة طحينة مع شوية جرجير، وتبقى أكلة متكاملة وجميلة. وهنا طبعا بس أنا هنا حبيت أعمل معاهم شوية مكرونة للي حابب ياكل شوية مكرونة. خلاص. وممكن كمان بعمل الوصفة دي جنب المكرونة بيضة، واحط السجق بدمعته كده، ازود الدمعة شوية بتاعته فوق السجق فوق المكرونة، وتبقى اكلة متكاملة. ويعني بسم الله ما شاء الله بتبقى تحفة جدا. زي ما انتوا شايفين اهو كده خلاص السجق بتاعي استوى والمكرونة، ووصفتنا خلصت سهلة جدا وجميلة، والسجق مستوي وطعمه في منتهى الجمال. واقول لكم ايه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانتظروني ان شاء الله في احلى الوصفات، وما تنسوش اللايك والاشتراك في قناة مطبخ نونا جولد 2.